ديالا ساعديني، لا تتركيني بين ايدين هالمجنونة. ما عم تشفقي علي، معك حق، بس إذا سلمتوني للشرطة رح يقتلوني ديالا. حتى التنظيم، تنظيم ما رح يرحمني. خلاص بقى، حاجتلي على الفاضي. نسيتي؟ نسيتي شو ترجيتيني؟ أنا اللي رحمتك. شو رويدة ها؟ تذكري. لا ما نسيت، بس مع هذا كله ما تركتني. مع ذلك أنا أحسن، توسل لي شوي بجوز إني أتركك. آخ لو توقعي بإيدي رح قطعك تقطيع، رح أعمل من جثتك لوحة، رح أفرمك رويدة، رح أفرمك فرم. آخ شو بدي أعمل فيك يا آخ. هيك رح تريحنا من صوتك. ديالا، شو صار بالضيعة بغيابي؟ أمي وطارق وأيمن شو صار فيهم؟ تقطع قلبهم عليكي. مرت أخي كيف صارت صحتها هلأ؟ ديالا شوفي. مرت أخوكي ماتت. شو؟ زينب ماتت؟ طيب كيف ماتت؟ هالحقير قتلها ما هيك؟ وقفي نرمين، نرمين اهدي، اهدي شوي نرمين، خليني اخلص عليه بقى. هيك واحد لازم يموت. ما بيصير نرمين، نحن مالنا مجرمين مثلهم. تفضل تفضل، اهلا وسهلا.